السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نحضر معكم وصفة تاع الرز. هاد الوصفة مختلفة على واش مولفين نطيبو، راح نحضروها ليه ليه، وصفة سريعة والنتيجة تكون هايلة. يجينا الرز تاعنا بنين وما يجيش ناشف، و surtout خفيف ونوجدوه ليه ليه. هنا عندي فخذ تاع la dinde اللي قطعوا لي الدجاج على 3 كما راكم تشوفوا، غسلته مليح قطرته، ودوك خديت هنا une cocotte-minute. انا راح هاد الفخذ راح نطيبو في cocotte-minute. علاش؟ c'est pour ça قلت لكم تاع اكسبريس. تقدروا نتوما تحبوا ديروه في ال four ديروه. انا عندي هنا ملح، تابل تاع الدجاج تاع rôti، plus فلفل كحل. وهنا مع الاول كنت درت زيت الزيتون، واللي يحب يدير زبدة ولا يدير زيت نباتي لكم الاختيار، ça reste c'est des goûts. نخلط bien هذيك زيت زيتون مع التوابل ومن بعد نحطو فوق النار. هنا نقصت النار تاعي، نقليه شوية كيما راكم تشوفوا، قليتو والنار تكون ناقصه. دوك نغلق عليه وما ندير له حتى قطرة تاع ما، صدقوني ما ندير له الماء ويطيب لي وما يتحرق ما يلصق. هنا entre-temps خديت طنجره درت فيها حوالي 4 مغارف تاع زيت زيتون، بصله لي moyenne اللي كنت قطعتها صغيرة، توم، هنا درت حوالي 3 فصوص تاع توم بصح كبار. نقلي كلش. هنايا سكرفجت 2 حبيبات تاع الزروديه الصغار ماشي كبار، زدت شوية تاع جلبانه ونقليهم كامل. هنا درت مكعب تاع جومبو دجاج، فلفل كحل، شوية ملح ما نكثروش الملح، تابل تاع اللي كنت درتو مع الاول للحم هذاك تاع ال rôti، وشوية كركم. هنا زدت شوية ما، حوالي فنجان تاع قهوة، ونقلي على نار متوسطه. هنا زدت وريقات تاع رند، وهنا وشوية زعتره. وشنو زعتره هذيك؟ جو فتتها، سما ما درتش les tiges هادوك. نقلي toujours bien. وهنا زدت تابل تاع الرز اللي كنت نسيتو مع الاول. وهاد la sauce تاعنا طيب ليه ليه، الزروديه راهي مسكرفجه والجلبانه طيب تمتم parce que رقيقه. كيما كنت تشوفوا كنت درت شوية تاع ما برك، mais سما هادوك les légumes تلقوا الماء تاعهم. زدت هنايا 2 فناجل تاع ما وخليتهم يطيبوا. شوفوا قلت لكم ما زدت قطرة تاع ما، ما زدتهاش. شوفوا كيفاش هذاك اللحم طلق كاع الماء ديالو. ودوك نشوفوا لا طايب طاب لي ليه ليه. ودوك مور ما طابت لي la sauce عاودت درت هذيك la cuisse de dinde وفرغت هذيك la sauce اللي طابت فيه. هذيك la sauce تعطي له واحد البنه، واش نقول لكم البنه تاع، علاش قلت لكم بطريقة مختلفة. ما سما جو حمرت هذاك الدجاج la dinde حمرتها، ومن بعد هذاك la sauce تاعها زدت خلطته مع ديك la sauce اللي طيبتها. وواش نقول لكم هنا كنت طيبت الرز كيما موالفين نديرو 2 كيلات تاع ما بكيله تاع رز، وطابلي على حبه. ومن بعد كي درت هذاك ال poulet تكتك شوية في هذاك الماء، عفوا في هذيك la sauce، دوك نحيه. جو تشرب هادوك les épices تاع la sauce. دوك نحي هادوك les morceaux تاع ال poulet، ماشي poulet، la dinde. ودوك نبدا ندير هذاك الروز داخل la sauce. وكيما نقول لكم الروز ما نطيبوش bien حتى وين يذوب. نبدا نخلط، وانا هنايا النار مازال شاعله. نبدا نخلط هذاك الروز bien ونخليه يتكتك يغلي شوية معاه باش يتشرب هذيك la sauce ديالو. ان شاء الله نكون شرحت لكم bien الطريقة، parce que صدقوني يستحق التجربة. شوفوا هنايا انايا ما نديرش، شوفوا نخلي toujours la sauce. علاه نخلي شوية la sauce كي تشرب، يزيد يتشرب هذاك الروز يجيني قيس قيس، ما يجينيش ناشف. دوك طفيت عليه وخليته يزيد يكمل يتشرب، وزدت هادوك les morceaux de poulet من الفوق. ودوك نتلاقاو في طبق التقديم. هاوليك شوفوا دوكا مور ما تشرب لي bien هذاك الروز، شرب هذيك la sauce، ما جانيش ناشف وجاني على حبه وما جاش معجن كيما راكم تشوفوا. الصورة تعبر على ال plat هذا. شوفوا هذاك la cuisse de dinde طابت الزبدة. والرز شوفوا كيفاش جا، ني معجن ني طايب بزاف، juste ce qu'il faut، وجا على حبه، و surtout ما جانيش ناشف. نتمنى انه هاد الوصفة عجبتكم، ودوك نعطيكم موعد في فيديو اخر، والى اللقاء.